منى؟ يا. قومي يا منى جهزي شنطة السفر. هنسافر؟ ما رح اقول لك، عاملة لك مفاجأة كتير حلوة. رح نروح على مكان بس ما حقول لك وين. طب at least tell me what we. يلا انت بس جهزي اواعيك، خدي معك اواعي سمر صيف وهيك يعني، ومايو لتسبحي. ما هقول لك وين هنروح، رح اعمل لك surprise. وطول الطريق هلا انت رح احط على عينك منديل، اغطي عينك وما رح نوريك وين هنروح. بس نوصل على المكان بنشيل المنديل من عيونك. okay بس. okay. ما تنسوا تعملوا like و subscribe وعلامة الجرس. يلا خلصت. وريني شو حطيتي بالشنطة. okay. wow، جهزتي اغراضك كلها. My skin care, my perfume, clothes. هذا. طب يلا هلا بدي منك تروحي. And here more clothes. okay. And socks. بدي منك تروحي تنامي علشان بكره رح نصحى من الصبح، رح اخذك ماما جبت لمكان. هاي. okay يلا يا منى، خدي حطي هاي على عينك. Why? I want to play. لا بدي اعملك surprise. يلا حطيها على عينك، رح تضلك حطاها طول الطريق. طب I want to play. لا ما في تلعبي. يلا احملي الشنطة. Yeah. انا رح امسكك. فيلا جاهزين وهلا رح نروح على السيارة. وركبنا السيارة. طبعا منى لسه حاطة عينها ومو عارفة ولا شيء، وهينا بالطريق للمكان اللي رح نعمل فيه لمنى أحلى مفاجأة. Where are we going? خلص يا منى هلا بتشوفي وهلا بتعرفي. قربنا تقريبا وصلنا على المكان، هيكم شايفينه، ما رح احكي شو اسمه عشان منى ما تعرف. طبعا منى مو عارفة وين احنا جايين. طبعا منى ولا عارفة شيء. منى اوعك تفتحيه. هينا وصلنا، وصلنا على المكان. ومنى امسكي يا منى ايدي، يلا. Where is your hand? يلا يلا. I don't trust you. دخلنا ومنى لهلا مو عارفة ولا شيء. خلص يا منى، لا ممنوع تشيلي، ممنوع. يلا. اوه يلا يا منى. طبعا منى مو عارفة شيء، واحنا هلا بالطريق ومنى مو عارفة وين احنا رايحين. no منى ممنوع، ممنوع تشيليها. okay ومنى وصلنا وهلا رح نروح وتشوفي. استني استني، لا wait. ودخلنا. شو يا منى؟ لا لا منى stop it stop it. Here. هينا دخلنا انا ومنى على our. Can I open my eyes? okay open your eyes. Oh my. لسه في كتير surprises منى. Yay. يلا يا منى، جاهزة تشوفي المفاجأة؟ Wow. Wishing you a happy birthday منى. Thank you. Wow كتير حلو. شو رأيك بهال surprise؟ Amazing. شو يا منى؟ Wow كمان حطوا لك love. Wow شوفوا ما أحلى ال private villa تبعتنا. Here's, wait, there's a cake. Wow Thank شوفي you. شو كتبوا لك يا منى. وبعدين happy birthday. There's gift. شو رأيك بالمفاجأة؟ Can I eat it? No, we want to. استني ما خلصنا نصور، هلا بناكل وبدنا نفرجيكم ال swimming pool لحال. No. ايه تعي نوريهم كمان باقي الفيلا. وهي هاي في غرفة هون، ورح نوريكم الغرفة الثانية. شوفوا هون في غرفة للتغيير الملابس كلها هون. كتير كبير المكان. وهون هون كمان، هون. في مطبخ وفي حمام. شوفوا ما أكبروه. في fridge. Oh my God، يلا عشان أطبخ لكم يا منى. هون I don't know. Yeah. لا هون، هون كمان. تعالوا نوريكم الغرفة الثانية، كتير كبيرة الفيلا. وهي المفاجأة اللي عملتها لمنى، شو رأيكم؟ لا ما وريناهم هاي. هاي غرفة منى وعلي، شوفوا ما أحلاها. وكتبوا لها happy birthday. ماما look. Wow، شوفي شو حطوا لمنى. Oh my God. علي بالبيت. Wishing you a beautiful day full of love and happiness. We are delighted to share this special with you. شو كمان هون؟ ال balcony. تعالوا نوريكم باقي الغرفة. وهون حطوا لنا coconut I'm gonna take the و chocolate. Wow، كتير حلو هذا الاوتيل. طبعا بعرف هلا كل متابعينا هيقولوا لنا انتوا وين، هنقول لكم احنا بفندق بارك حياة ابو ظبي اللي بالسعديات Island. My phone. Where is your phone? شفتوا ما احلى الاوتيل؟ وطبعا الحمام كتير كبير وبيجنن. شوف، wow منى. وهيك الاوتيل. بعد ما وريناكم المفاجأة رح نوريكم كمان شو رح نعمل. وهلا قاعدة بشرب coconut لانه كتير كتير عطشانة. كتير حلو الاوتيل. شو رايكم انتو؟ شو يا منى، بلشتي تسبحي؟ Yeah. منى بلشت تسبح بسرعة وبتشرب her coconut كمان. منى، طب احنا هلا بدنا نتغدى، شو مالك؟ احنا لسه ما اكلنا الكيك. شوفوا، بس بدي اوريكم شو كاتبين: life is too short to be lived counting the years و hot بارك حياة ابو ظبي. ومنى طبعا على السريع راحت تسبح وجابوا لنا هدية، وهلا انا ومنى رح نفتح الهدية. منى يلا نفتح الهدية، سكري بس الباب عشان ما yeah هلا رح نروح نتغدى لانه كتير جوعانين. بدنا نفتح الهدية اللي جابوا لنا اياها بارك حياة. يلا يا منى، Are you excited? This is my favorite hotel. والله I'm not joking. Okay، هذا اوتيل منى المفضل، كتير كتير بتحبه. هاي تاني مرة نيجي عليه، وكل مرة لازم نيجي عليه لانه كتير مريح، بتحسوا حالكم ببيتكم، بيت فيلا كبيرة فيها كل شيء بتحتاجوه. طبعا رح احط لكم صفحتهم على ال description اذا حابين انتم كمان تيجوا عليه. يلا افتحي. منى قاعدة بتفتحها، انا ما بعرف شو في جوا، خلينا نشوف. Wow، يلا 1 2 3. Wow، شو هاي؟ I have no idea بس خلينا نشوف. يلا. Oh my God, it's for kitchen. Dear may you لا لحظة لحظة يا منى، بدي لحظة، هلا رح افتحها. وهاي الهدية اللي بعتوا لنا اياها، مريول للطبخ، لانه هم بيعرفونا احنا كتير بنحب نعمل recipes ووصفات. Oh my God، مكتوب عليها اسمي. Oh my God، at افنان recipes. Thank you, I love it. والثانية مكتوب عليها منى يمكن. شوف شو مكتوب على الثانية. Same thing. Oh my God, we have two، واحد الي واحد لإلك يا منى. Wow، هلا رايحين ناكل. جوعانة يا منى؟ Guys, three. Wow، رايحين هلا نتغدى وجوعانين كتير، والجو كتير شوب. اجا وقت الغدا. Wow، شوفوا شو منى رح تاكل. تحب ال poke. Yum. وانا الشوربة. Anyway, over here, the calamari. شكل الشوربة، حبيت التقديم. شوفوا هاي كمان سلطة روبيان، كاليماري. احنا لسه بالمقبلات. وهي اجى الاكل، شكله بيجن. Enjoy your food. Thank you. هاي السمك سبريم مع ورق الموز، yummy. شكلها كتير طيب. كيف يا منى الأكل بذا كافيه، عجبك؟ كيف الأكل، حبيتيه؟ كتير كتير زاكي الأكل. يلا إجا وقت الحلو. This Yum. هلا رايحين على البحر، بدنا نسبح والاجواء بتجنن. فهلا بدنا نختار مكان نقعد فيه. شوفوا هيك الاجواء كتير حلوة. وهي منى وعلي قاعدين بيسبحوا لجوا، فانا هلا رح اترك التليفون واروح اسبح معهم. وخلصنا نسبح، وهي منظر الغروب كتير حلو هون. وهلا رايحين نتعشى، كتير جوعنا. بمطعم كتير طيب اسمه ماتي. هي المطعم اللي رايحين عليه، هي المطعم مارادونا. وصلنا المطعم، الريحة بتشهي. Hi، شوف اللحمة والأشياء اللي حاطينها. Wow. يلا هي منى قعدت ولقينا طاولة. شو بدك تطلبي يا منى؟ شو جعبالك؟ ستيك؟ Yum yum yummy. قدموا لنا خبز شكله بشهي. صحتين يا منى. وهلا اجا وقت العرض. شوفوا تانجو، رح يرقصوا تانجو. Yummy yummy. واجا الاكل، شوفوا قديش بشهي. Yummy. يلا يا منى تفضلي. حبيتيه؟ كثير زاكي. Wow، شوف شو قاعد بيولع. ويلا شوفوا هلا شو رح تعمل. Yum. Wow، شو محشية هي يا منى؟ Ice cream. Yummy. Chocolate. Caramel, okay. Yum yum yum. وقبل ما ننام رح اشرب شي سخن، ومنشوفكم بكرة. Bye bye. وصباح الخير، صحينا رح نشرب ال coffee. هاي المطبخ. صباح الخير يا منى، شوفي شو عملت لك surprise. شوفوا هلا منى رح تفطر في المسبح. هلا هاي رح يحطوها جوا المسبح. وهون كمان جابوا لنا coffee واشياء. شوفوا هلا رح يحطوهم جوا المسبح، ومنى رح تنزل تسبح. Thank you. يلا يا منى انتبهي، يلا يا منى انزلي على المسبح. شو رأيكم بالمفاجأة؟ وهيك أجواءنا. شو رأيك يا منى؟ صحتين. يلا أنا هلأ بنزل معك. يوم دخلنا كل شي جوا لأنه شوب برا كتير. It's freezing inside. شوفوا الأكل كله بيشهي. What do I start with? Yum yum yum. صحتين يا منى، شو عجبك الفطور؟ أطيب فطور. احنا كنا المفروض ناكله بالمسبح بس كتير شوبنا فدخلنا على الأوضة. كتير كتير زاكي. وقاعدين أنا ومنى نعمل tan. وهلأ رايحين نتغدى بال brunch اللي عاملينه مطعم ماتي كل سبت، فهلأ رح نروح ونصور لكم إياه. فهينا وصلنا على ال brunch. Yummy. شوفوا شو جابوا لنا أول شي بال brunch. هلأ رح يعمل لنا، رح يطبخ لنا اللحمة بهالطريقة. شوفوا wow. اجا الاكل. هاي رح ناكلها كلنا. هاي يا منى yummy. شكلها بيشهي. Thank you. يلا يا منى تفضلي. منى اشبعي. Thank you. Yeah, you can put for me. يام شكلها بشهي. اجا وقت الحلو. Cubes, dulce de leche. Yeah. Here I have our flan with like a Yeah. light vanilla cream. Thank you. وخلصنا نتغدى. وهيك هلا قاعدين مرتاحين بنتشمس، ومنى وعلي قاعدين بيسبحوا وانا قعدت شوي، وهيك الاجواء. اجينا نتعشى وكتير كتير جوعانين. يلا رح ناكل وكتير جوعانين. بدك تبولة. منى بتصحصح، منى قاعدة بتصور كمان. هذه تبولة. يلا يا منى كلي كلي يا منى. هذا مشروع. Do you think it's a Yummy, good deal yummy. for 70 bags of chips? منى يلا اصحي، ما بدك تسبحي اليوم؟ منى good morning. يلا يا منى اخر يوم، ما بدك تودعي الاوتيل؟ Good morning منى. شو اخر يوم، شو رح تعملي اليوم؟ اول شي نفطر بعدين نسبح كمان مرة. طب يلا قومي صحصحي. طبعا اليوم اخر يوم. نصور لكم الحلو اللي امبارح ما اكلناه بالليل. هاي كيكة عيد ميلاد منى، وهاي التيراميسو، تشيز كيك، وهاي الكريم بروليه. طبعا كتير كتير حلو الاوتيل وانبسطنا كتير فيه. فهلا رح نروح نلبس وبعدين نفطر وبعدين نكمل نسبح، بعدين بنرجع على البيت. هلا طلعنا على السيارة ورايحين نفطر. اجينا نفطر، الفطور شكله بيشهي. فحطيت شكشوكة ومشروم، في هون hash brown. حطينا الفطور كتير كتير مبين زاكي. شو يا منى حطيتي؟ منى حطت pancakes و hot dog ونوتيلا. طبعا كتير منى بتحب هذا الخبز. Yeah, for me كابتشينو. وهي علي. Thank you. هيك خلصنا فطور ورح نيجي نغير ونيجي نسبح. الجو كتير حلو للبحر. وهيك كان فيديو اليوم، يا رب تكونوا حبيتوه. Bye.